سبا ما هي جت أنا ما أفكر إني أروح وقولت أنا وني يعرف برو بيجتنا تشمرين تك جار سلام فاق بديجان لام إيه لما كبنتيا أتي سنيفو جار سلام مالك من كبانة هاي أكان سر كبيرة كبار كذا واجرينيو قالي يو لما كباك دسنجا أتلا تكتي تدبي جرينيا خنا نيجو تنتجرت تك يوم ما أنت كبيرة في تدل ولا إني جراتة مين ما في ديتها ولا إني جراتني جراني هاي تمام إيه قلت أنا ترى كون قبضتي تناقش سموي في جيكي هاي تمام قديم بير فاتي أتي أسمتها إنك مين بيبيا حسين سين خد السلام عليكم وعليكم السلام سين أكل أنت إلى أسيني هاي تاي بكفت هندي سياتاو تا أجا تاي هاي ما قبابر أمريكا كنا بودي نادي قبضامد لقى نوتة إنمو خليه في تدرون عندي تسان تقول خلوكوا ما بدي فايجا قبا وي قرباج رامي ولا قرباني وخا أما كنا سايبة كتير ها كنا أولي نجرا تبتني مالي في تدرون عن الجنة